لا بدات العصافير تزقزق، يعني خلصت السهرة. وقت رقاد. استغفر الله استغفر الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا حسرة، يو هذا موش يزقزق، هذا ويزغرد. يو وش بيه جدك صباح ربي، وش بيك؟ اسمع. ها شني؟ يا رقد تا برك رقد. يا يروح خطينا عصفور يرحم والديك، كون جاو عندي انا جنحين والله ماني هنا. رحت وين بيت شومبا وزقزق على روح، جيت عيط عند راسي انا صباح ربي. راني شافي عليك. مع من راك تهدر؟ ايه كملت. ما تقوليش مازلت مرقدتش والتلفزيون مازال شاعل درك. هذا وين نضت؟ ايه والله غير نستعرف بيك، مليحة لبكرة وليدي، والله غير مليحة. هيا مالا لبس قشك والحقني، عندنا bricole. يسبقني اني جاي، روح. يا سيدي العصافير منا، المونك منا، الشيخ منا، يخطيوني يا لي الله محمد رسول الله. يا حسرة، والنهار هذا مش راه يعقب على خير. يوش بيه جدو الماصو هذا يستات يا صباح. هاو هذو ما يحبوش العبد العاقل، هذو حوسوني نوليك يا ويدي. درك نعيط للشومبا ونتفاهمو. واش الخميسيه؟ يوش بيه جدو الماصو هذا صباح ربي. اي راني نسمع فيه والله ما خلانا نرقدو، راني عودني خرجت ليه بمقلب. هذو ما يحبوش العبد العاقل. نقول لك واش نديرو، هبط ليه دركا وبلا ما يفيق لك، اخطف جدو ومباليه وطلعوا لي للدار. اي والله غير قلتها، 2 دقايق يكون عندك. يا صح. هاي. A few moments later. سكر فمك. يا قول لي واش درت لك انا عايشك. يا كيف راه نفهمها انا؟ هذه خدمة حقره سكارة، والله انت فايق. يا اخي الخدمة على 8 يا صباح. هذا كل با يخدم في البرود وما تقيسوش الشمس. ايه مسكين عنده الحق، بيه ما تقيسوش الشمس ينوض 10 باطيمات، ينوض 47 عيله، فيهم اللي خدام، فيهم اللي مريض، فيهم الطفل صغير، فيهم اللي مهبول كيما انا. سكر فمك. واش راه صاري؟ يرقد انت. واش نديرو له هذا الخميسي؟ اسمع زيدني نلقاك هنا والله نقول لك ناهلو صاشي، راني حاب نعطيه كف نفلاسو. هيا روح هيا. الشيخ. Run.